a quelque chose qui n'est pas logique, c'est que tu trouves des clients, mais plus tu baisses ton prix, et plus c'est des clients qui veulent des choses bizarres. C'est-à-dire, déjà, moins ils te respectent. اللي استفدوا من هنا هو انه الناس اللي كدير شي حاجه ما حاملاهاش ما فيها باش يبدلوا ويكتشفوا حوايج جداد. Tout ça, c'est quand il y a des clients, quand il n'y a pas de clients. C'est là où tu commences à avoir une petite sueur, là, tu vois. Et on fournit, franchement, des bons. Ouais, c'est de la qualité, comme cette brioche de qualité, c'est faux. السلام عليكم الاخوه والاخوات، واليوم عندنا حلقه خاصه. كنت تكلمت في الحلقه اللي دازت على كيفاش جربت الفريلانس وصيفط دي سي في للناس وربحت $70 في سيمانه، ويجيني فكره ديال ندير فيديو على هذا الفريلانس هذا، يعني انك تخدم من الدار ماشي تخدم في شركه. وبحكم انه ما عنديش شي تجربه محترمه في هذا المجال ما جاتنيش نجي نبقى طالقه عليكم ونقول شي حاجه انا اصلا ما عارفاش مزيان. وانا نتفكر واحد صاحبي فريلانسر في الدومين ديال الديفلوبمون ويب، يعني كيصايب لي سيت ولا المواقع للناس، وقلت مع راسي نسولو ونوجد انا وياه الافكار. شويه قلت اجي نصور معاه حلقه كاع باش ما تضيعش الافكار وكل شيء يبقى مسجل، وداك الشيء اللي درنا وراه شفتوا بعض اللقطات اللي بينتو في الاول ديال الفيديو من المقابله، ولكن مع الاسف دوزناها بالفرنسي ودازت طويله، يعني ما يمكنش لي نحطها كامل. ودابا غادي نلخص دوك الافكار اللي تكلمنا عليها وغادي ندوي بالدارجه باش كلشي يستافد. من بعد كاع غادي نلوح هذيك المقابله اللي فيها شي 30 دقيقه اللي بغى يشوف ديك الافكار منين جايه بصح، ولا من بعد كاع غادي نلوح الحلقه كامل اللي فيها 30 دقيقه اللي بغى يشوف الافكار من عند مولاها ديال بصح. وبلا ما نطول عليكم كيف العاده نبداو على بركه الله. قبل ما نبداو على بركه الله، اللي ما غاديش يكمل الفيديو حتى الاخر ما ينساش يدخل لاشين ديال دان جوزيف، هذا الولد اللي درت معاه المقابله كاينه في الديسكريبسيون، ويكتب لي شي كومونتير يتابونا معاه في لاشين زعما كشكر وتقدير على هذا الوقت اللي عطانا. ما تنساوش لي هاد اللعيبه هذه وغنعاود نفكركم فيها في الاخر ديال الفيديو. Eh ben, moi, c'est Dan Joseph. En gros, pour faire simple, j'étais à l'armée avant. Et puis, au bout d'un moment, j'en avais un peu marre. Donc j'ai décidé de quitter l'armée pour ensuite faire ce qui me plaisait vraiment. اول حاجه بدينا بها هو انه عرف براسو بسميتو وشنو كيدير. سميتو دان جوزيف، نقول لكم باختصار المسار ديالو. هو ما كملش قرايته، خرج تقريبا من الكوليج بحال بغيتي تقول الكاتريام ديالنا، فكيتساطح من هنا كل مره خدام في حاجه. واحد شويه هو يخدم ولا الميليتير وبقى خدام شي عامين ونص. من بعد طلع ليه داكشي في راسو، ما لقاش ان هذيك هي الحياه اللي باغي يعيش. اللي استفدوا من هنا هو انه الناس اللي كدير شي حاجه ما حاملاهاش ما فيها باش يبدلوا ويكتشفوا حوايج جداد. زيد سيدي نكملوا. En gros, quand j'ai quitté l'armée, je me suis directement mis dans une école, mais vraiment le week-end, c'est-à-dire le vendredi soir je quittais l'armée, le lundi j'étais à l'école 42 pour la piscine. من بعد العسكر مشى لواحد المدرسه ديال الانفورماتيك، تماك فين غادي يكتشف اول مره الديفلوبمون، ورغم انه ما كملش فيها، يعني ما تقبلش ما قراش فيها زعما داك الدبلوم كامل، سقط بكل بساطه. ما استسلمش وبقى كيبقشش في الدومين. اللي نستافدوا من هنا هو انه الناس اللي كيبغيو يديروا شي حاجه اللي كتعجبهم راه ما كيلقاوش الطريق مفرشه بالقطن، بالعكس تماك عاد كيكون التحدي ديال بصح. وسيت بقى يقلب فين يقدر يتعلم هذا الدومين ديال الديفلوبمون، تطلع على واحد البوت كامب ولا مخيم ديال التعليم يكونوا فيه اساتذه، تيكون فيه بروغرام ولكن كيكون قصير. هو اللي دار فيه 3 شهور. ملي سالات ديك 3 شهور زاد عجبو الدومين، ولكن مع الاسف ما كانش عنده شي ديبلوم كيثبت انه قرا الديفلوب، وحتى شركه ما غادي تقبل عليه باش تخدم. كيف ما قلت لكم انه خارج من الكوليج ما عنده حتى سيرتيفيكا كتثبت انه قرا شي حاجه، وعاد انه الخدمه اللي خدم كان عسكري، يعني حتى شي علاقه مع الانفورماتيك كاع. غادي تسولوني بطبيعه الحال كيفاش كان كيدير باش يعيش. كان كيديباني، مره يخدم في ماكدو، مره يخدم في KFC، كيبريكولي من هنا، كيغسل الطباصه، المهم عايش وصافي. شويه عاوتاني طلع على واحد الفورماسيون ديال الماركتينغ ديجيتال، وعلى الاقل هذه بعدا غياخذ فيها دبلوم، وبين قوسين تما فين تلاقى مع المدام ديالو، غير باش تعرفوا ان التغيير ديما كيدخل على مولاه بالربح. ما علينا نزيدو نكملوا. سال القرايه، دخل يدير ستاج في واحد الشركه، وهنا غادي يعاود لي على اول خدمه غادي يخدمها كفريلانسر. J'ai une petite question intéressante ici. Est-ce que tu te rappelles de la première commande reçue? La première commande? La première mission, soi-disant. Mission freelance? Oui. Ouais. freelance. بون بريف القصه وما فيها هو انه واحد صاحبه قال لي انه راه كاين شي حد محتاج السيت، يعني موقع لشي بيزنس ديالو ولا شي لعيبه ديالو، وسولو واش تقدر تخدم هادشي حتى تعرفوا انه قاري ديفلوب. دان قال لي اييه نصايب لي سيت ماشي مشكل. يقول لي صاحبه ولكن راه بغا بورد بريس، هادي غيعرفوا الناس ديال الدومين. المهم بلا ما نزيد نضيع عليكم الوقت نشرح لكم شنو هي. ودان ما كان كيعرف على هاد وورد بريس حتى شي لعبه، ومع ذلك قال لي نصايب لي السيت، اعطيني النمره ديالو وكون هاني. عيط عليه قال لي سلام انا دان جوزيف ديفلوبر انفورماتيك، شحب الخاطر. تلاقى معاه السيد بدا كيحلم عليه، باغي السيت ديالي يكون هكا، تكون فيه البوطونه كتشعل هكا، داكشي ديناميك، حاجه كتشقلب من هنا، حاجه كدور من هنا، تكليكي هنا تطلع لك هذه اللي هي. المهم بقى كيتوحم عليه. وخونا دان كيقول لي غير واخا اي حاجه تيقول لي نصايبها لك، وهو ما عارف والو. المهم مقصح معاه وجه. فاش جيت فاهم معاه الثمن طلب ليه 800 اورو، في حين ان المواقع بحال داك الشكل زعما البسيطه كتصايب على الاقل ب 2000 اورو.
حتى ل 5000 كاع، ولكن هو الهدف ديالو ديك الساعه كان هو يخدم اول خدمه، ماشي كان الهدف ديالو هو الفلوس. صافي تفاهم مع السيد، عاد عيط على داك صاحبو اللي كان جاب ليه لافير وقال لي كيفاش القضيه ديال الورد بريس وريني شنو غندير، وريني من غنبدا. والو ما كان السيد عارف حتى شي حاجه. عطا واحد الموقع اللي انا بالصدفه كنت قريت فيه الالغوريثميك شحال هادي، وديما كنريكوموندي زعما الناس اللي عاد غيبداو الديفلوب، وسميتو اوبن كلاس روم. ايوا صافي السيد دوز سيمانه ما كينعش، بقى كيقرا في هذاك الكور ديال وورد بريس في اوبن كلاس روم ليله نهار. Je fais bon, allez, on y va. Je commence à apprendre, je fais ah ouais, il faut faire ça, j'apprends, mais de ouf. ايوا فاش جاي طلع هذيك المذكره اللي قيد فيها اللعيبات اللي خص يصايب الخونه، بقى تقريبا 50% من داكشي ما يمكنش يتصايب وورد بريس، داكشي كان شويه ايماجينير، وبقى مصدع الكليان راسو غنحيدوا هادي غنقصوا هادي راه ما يمكنش هادي غنتعطلوا فيها. المهم السيت ما خلى فيه والو، صافي وجد لا فيرسيون اللي خص يصيفطها ليه. كيف ما قال لي كنحس بالنشاط وحاسس بالفخر لانه اول مره غادي يصايب شي حاجه اللي كونكريت، وصيفط الخونه ويشبع ضحك مزيان. داك الكليان وشبع فيه سبان، قال لي هادشي عندك لا علاقه في ما يدار. المهم هو كيفاش عبر عليها. Je lui dis voilà, regarde comment tu trouves. Il me dit c'est dégueulasse, c'est pas ce que j'imaginais. Mais franchement, s'il pouvait me cracher dessus, tu vois, il l'aurait fait, tu vois. Et là, je prends des critiques, tu vois, mais je me dis, bon allez, c'est pour apprendre. Ça m'a fait mal, hein, parce que moi j'étais fier de mon truc, tu vois. Ça m'a fait vraiment mal, mais moi j'étais allez, je suis là pour apprendre. Donc je prends des notes, tu vois, je dis ok. المهم حنا راسو سمع الهضره بطبيعه الحال، وديك الليله ما نعسش عاوتاني حتى قاد كلشي. وكيفاش كانت ردة الفعل ديال الكليان؟ Et là il regarde ça, il me fait ah ouais, ah mais putain t'as bien bossé, mais franchement il était heureux. Et ça c'était vraiment mon premier client. Et après صدق جايب ليه جوج ولا ثلاثه ديال لي كليون اخرين. الحاجه اللي نستافدوا من هنايا كيف ما قال لي، واخا الكليان ما عجبوش الحال، زعما ما عجبوش داكشي في الاول، ولكن حتى رمضان على الخدمه وتماره اللي ضرب ودار فيه الثقه، حيت الثقه زعما بالنسبه ليه هي كلشي. واحد المساله اخرى بغيت نشير ليها، واخا الفريلانس كتخدم بالانترنت وكتخدم من الدار، الا لاحظتوا الخدمه اللي دبر عليها دان راه كانت غير معرفه، يعني صاحبو اللي ريكومونداه ليه، ماشي زعما بقى كيقلب في الانترنت وغاص راسو تمايا. المعارف ديالو هما اللي دبروا ليه على الخدمه، كما كيسميوها بالفرونسي بوش اوغي. والاهميه ديال الخدمه الاولى هي انها كتعطيك الثقه في راسك، كتولي مع راسك كتقول انا راه في يدي شي حاجه وقادر نبيعها. من بعد حنا هضرين سولتو واش الفريلانس ساهل ولا لا، قال لي اطلاقا ما كاينش سهوله، خصوصا في البدايه. بعض المرات كتضطر انك تخدم فابور جوج ولا ثلاثه الخدمات كاع غير باش تطور البورتفوليو ديالك. هاد البورتفوليو واحد لا نوسيون في الفريلانس نقدر نهضر عليها في شي فيديو اخر. je disais que freelance ça paraît simple parce qu'on se dit qu'on est libre. C'est vrai que tu es libre, mais tu dois quand même tout faire toi-même. C'est-à-dire que déjà si t'arrêtes de travailler, la boîte s'arrête. وكيف ما كان قال راه قرا وما نجحش في المدرسه الاولى، وقرا في المدرسه الثانيه، وقرا في المدرسه الثالثه، وبقى خدام كيتساطح من هنا ودار ستاج وعاد دبر على هاد الخدمه، واللي اضطر انه يعاود يقرا ديك لا تكنولوجي ديال وورد بريس عاوتاني سيمانه ما كينعش، وتماره اللي يضرب في البروجي عاد ديك الساعه يقدر انه يرياليزي شي حاجه. غير باش ما تخيلوش ان هذاك اللي خدام من الدار جالس من شهور ما كيدير حتى شي حاجه، راه بالعكس. واحد الوقيته لقينا راسنا هاضرين غير على المشاكل ديال الفريلانس وشحال صعيبه، يعني كتبدا تعكزك انك تبدا هادشي كاع ولا تقول راه ماشي ديالي. هنا نسول واحد السؤال. Pour ne pas peut-être donner une mauvaise impression sur le freelance, parlons un petit peu sur les avantages et le côté positif de la chose. Le côté positif, c'est qu'une fois qu'on a pris cette habitude, Qu'on maîtrise. voilà, qu'on maîtrise ce côté autonome, une fois qu'on est autonome, tout simplement, une fois qu'on est autonome. المعنى ديال هادشي هو انه من بعد ما كتمكن من داكشي اللي كدير وكتولي عارف المداخل ديال ديك الخدمه اللي كتخدم، كيفاش تتفاهم مع الكليان، فين تلقى الخدمه، شنو الوقت اللي كتحتاج باش ترياليزيها، بشحال الثمن، تما كتبدا عندك الحياه السعيده، حيت اي حاجه كديرها كتكون فخور بها وما كيتحكم فيك حتى شي واحد، لا معاش فقتي لا معاش نعستي لا معاش دخلتي، وعاد انك ماديا كتولي كتربح اكثر من واحد خدام مع شركه، حيت تقريبا نفس الخدمه اللي غدير في الشركه الا درتيها بوحدك وبعتيها ديريكتومون للكليان تقدر تكون جوج حتى ثلاثه المرات اضعاف زعما ديال داكشي اللي غتخلص ولا كنتي خدام صالاري عادي. على سبيل المثال الا كان سيت هو كيصايب زعما السيت يقدر يصايبو ب 2000 ولا 5000 اورو، واحد خدام في شركه ديال الديفلوبمون باك بلس 2 يقدر يتخلص 2000 اورو في الشهر كامل الا صايبتي نتايا 3 ولا 4 لي سيت وضرب الحساب. واحد القضيه عاوتاني ديال الوقت كتخدم وقت ما بغيتي، يعني تقدر في الشهر تخدم 3 سيمانات تعطي لاطاك متماره وسيمانات ترتاح فيها ما دير والو، كونجي خذ وقت ما شارج قاتلك. كاين اللي كيبدا يدير مثلا كيخدم 3 ايام وكيرتاح 3 ايام، ماشي بحال لك تخدم في شركه عندك غير الويكاند وميم با. صراحه شي حاجه اللي مزيانه الفريلانس. نكملوا سيدي. Pour toi, les facteurs clés d'un débutant par exemple parce qu'il y a beaucoup de gens qui vont regarder cette vidéo qui vont commencer, ils savent rien, ils veulent apprendre. Ok.
Donc, en fait, déjà, il faut se dire, être salarié et être freelance, c'est tellement différent. هنا لما تفكرت سولته على اسرار النجاح بالنسبه للمبتدئين وقال لي واحد الملاحظه صراحه من ذهب، هو ان الموظفين اللي خدام زعما لي صاغي اللي خدامين في الشركه خصو يكون مزيان مع الشركه اللي خدام فيها، اما الفريلانسر خصو يكون واعر في داكشي اللي كيصايب، حيت كاينه المنافسه وديما غادي نلقاو ناس اللي كيتعلموا من هذا الشيء وكيطيحوا الثمن. بمعنى اخر الا كان الموظف غادي يحترم غير الشركه ديالو وداكشي اللي كيتطلب منه وبس، فريلانسر خاصو يكون ناضي، يعني كيشارش لا كومبيتونس، وهاد الكفاءه راه ما كتجيش في سيمانه ولا في شهر، خاصك ليها مده باش تكتسبها. وباش ما نطيحوش في واحد المغالطه، حيت كيف ما قلنا هو تعلم الووردبريس في سيمانه، ولكن راه اصلا هو ديفلوبر، يعني راه قرا ديجا الديفلوبمون دوز فيه شحال. ووردبريس جات شي حاجه اللي كملات ليه، ماشي صفحه بيضاء وغادي يجي يقرا ووردبريس في سيمانه وغادي يمشي يخدم 800 اورو، زعما ما تخيلوش بهذه البساطه هذه. الحاجه الثانيه اللي شار ليها هو انه خاص يكون يعجبك داكشي اللي كدير، حيت غادي تبقى خدام فيه ليله نهار وغادي يكون هو مصدر الرزق ديالك. بحال في الحاله ديالو هو كان عاجبو الديفلوبمون من بعد ما خرج من لارمي، وكي اي حاجه ساكري فيها راه لشي حاجه اللي هو ديجا باغيها. ثالثا هو ما تقلبش على الربح من الاول، قلب على تعلم، والفلوس راه كتجي من بعد. الله يجعلك تخدم فابور في الاول، غير تعلم. الحاجه الرابعه واللي حتى هي مهمه هي ما تحطمكش ديك العثرات ولا الاخطاء ولا دوك التعكيلات اللي كيطراو في الاول، حيت يقدر يترفضوا لك دي زوفر، يقدر يعايرك الكليان على الخدمه اللي درتي، يقدر ما يخلطش شي واحد خدمتك يعيبوها ليك. المهم بزاف الحوايج ممكن تعرض ليها في الاول حيت باقي كتعلم وباقي كتغلط، خاصك تصبر على هادشي. وكخلاص على داكشي اللي تكلمنا عليه كامل، الفريلانس ماشي احسن من انك تخدم مع شركه، ما كاينش مقارنه بيناتهم، زعما واش هذه احسن من هذه. كل حاجه وعندها الايجابيات ديالها وعندها السلبيات ديالها. الا كان الواحد موظف كيحس بالاستقرار وان الصالير كيدخل لك كل شهر، حتى هي شي حاجه اللي افونتاج، حيت الا كنتي فريلانسر الا ما قلبتيش على خدامي راه ما غتلقى ما تاكل. يعني انه كاين اللي يصلح ليه يدير فريلانس، كاين اللي ما يقدرش يخدم في شي شركه مده طويله وكيدير نفس الحاجه يوميا، يعني كيبغي يتحرر. وكاين عاوتاني اللي ما يقدرش يجيري داك ستريس ديال انه عنده الكريدي، ديال انه ما دخلوش ليه فلوس هذا الشهر، ديال انه دار خدمه ما مقاداش خاصو يلقى ليها شي حل. كاينين الناس كيجيريو ستريس وكاينين الناس اللي كيقلبوا على الاستقرار، وحتى شي حد ما احسن من الاخر، كيبقى طبيعه الشخصيه ديال الانسان وشنو هو مدوز في صغره بكل بساطه. واخر ملاحظه، ما تمشيوش يا صاحبي تخرجوا من القرايه وتغامروا ديروا الفريلانس، حيت هذا الشيء اللي تكلمت عليه راه هو عايش في فرنسا اللي دوله متقدمه والاقتصاد ديالها محرك، حيت في الوقيته اللي ما كانش كتسلكوا الفريلانس وما كيكونش عنده مثلا فلوس، كيمشي يخدم في ماكدو، كيخدم في KFC، كيخدم اي حاجه، حيت كاين ما يدار ديك البلاد يقدر الله يجعل يخدم حتى في الميناج، وماشي عيب بطبيعه الحال باش يلقى ما ياكل. اما الا كنتي في دوله اللي ما فيها حتى شي حاجه وكتعتمد على القرايه بشكل اساسي زعما باش تخدم، ما تفرطش في قرايتك، خاص تكون من الذكاء انك كتقرا وكتحاول دير شي اون باراليل. ما تفرطوش في قرايتكم وحاولوا تلقاو شي حاجه اللي تدخلوا بها فلوس اون باراليل مع القرايه ومع داكشي اللي عوالين تخدموا فيه. هذه هي الفكره وما فيها. قبل ما نسالي كنبغي نقدم شكر خاص لدان جوزيف على الوقت ديالو اللي عطانا كاملين والمعلومات اللي استفدنا منها كاملين بطبيعه الحال، وبغيتكم حتى نتوما تشكروه. دخلوا عنده لاشين، غادي نخلي لكم اللين ديالها في الديسكريبسيون، راه حتى هو بدا كيدير لي فيديو، باقي ما عندوش لي زابوني بزاف، وانا في الحقيقه وعدته قلت لي راه غادي ندوي مع زعما الناس اللي كيتفرجوا في الفيديوهات ديالي وغادي يدخلوا عندك وغادي يتابوناو لك باش تحرك عندك لاشين. Tu peux. tu peux. Abonnez-vous à l'équipage. اذا عافاكم بليز، الا كان شي حد عجبو هذا الشيء اللي هضرنا عليه يدخل يكتب لي كومونتير زوين، اي حاجه كتب لي رانا جيت من لاشين ديال حمزه ولا مهم اي حاجه بغيت زعما يبان انه هذا المجهود اللي دار معايا وداكشي اللي صور معايا يشوف على الاقل شي حد اللي كيقدر لي داكشي اللي دار. J'aimerais dire à tous les Marocains du Maroc que je vous aime beaucoup. Pourquoi? Parce que sans vous, mon plat préféré n'existerait pas. J'adore le couscous. Merci à vous. بينوا لي ان المغاربه الناس ديال الجود والكرم. تهلاو ليا في راسكم والسلام عليكم ورحمه الله.